عمر زيكزاك. الموضوع ديال اليوم كيهضر على الفيضانات ديال اسفي اللي خلاو وراهم كثير من الاضرار. يلا نبداو نتفرجوا من الفيديو، let's go. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من قناتنا. يلا نبداو، يلا. فيضانات آسفي اللي خلات موراها كثير من الأضرار. هذا واحد من الفيديوهات اللي غنتفرجوا فيه. شوف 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 شوف، نقصوا شوية الصوت ضروري. فين هو كتجري، فين حدك، الناس كتشروط. شوف الخسائر اللي بنادم ما وانت ما ضدك اللي عندك، وإلا قلت لك باغي نعيش ماشي بمعنى ضدك. حرام تعمر الخزائن وهي خاوية الفلوس، حرام الخير بالشر والناس ما يشبعوش. ربي ميزنا بالعقل والطمع يخلينا وحوش. شوف شوف، ها انتم عباد الله، هذا بالشعبه الناس غرقات وماتت. شوفوا الماء ديال الواد، ها انتم عباد الله. عادي دايز من الواد. واحد قويله كاين شي ما تعتقوا، وعتقوا وعتقوا عباد الله. ها انتم عباد الله، هذا بالشعبه الناس غرقات وماتت. شوفوا الماء ديال الواد، ها المسؤولين، ها انتم عباد الله محصورة في الديور. واحد قويله كاين شي ما تعتقوا، وعتقوا وعتقوا عباد الله. هذيك المرة اللي وحلت في الواد. ها انتم عباد الله، هذا بص اللي عاونوا الناس. شي باندو الدراري، شي باندو. بقاي والو، بقاي والو، بقاي والو. مش طاي. شوف الدري، شوف كيسيق بحال ما صاش، واخا سيق ما كيخوي الماء في الرمل، ما داير والو داكشي. طوموبيلات مشاو، كلشي مشى، الديور مشاو، السلعة مشات، الذهب مشى. شوف هادو، شفتهم، شوف هذه ديك المنطقة اللي بينا في أول فيديو هجم عليها الواد. شوف دابا في البداية كيفاش كان، شوف الناس كيصوروا، لا حول ولا قوة. فيديو آخر ها هو نشوفوه. الفلوكات ومشاو، ما قلنا طوموبيلات، ما الفلوكات ومشاو. شوف شوف شي دزا مع شي. هاد المدينة غنفاري وحنا بيناتنا، ما بغينا عامل، ما بغينا رئيس تاع بلد، ما بغينا اقليمي، ما بغينا حتى شي واحد. خدم معنا البارح والمقاومة، كانوا من القاية المدنية والقوات المساعدة وولاد المدينة. هاد المدينة غنفاري. شوف شوف السلعة مشات، الناس كيشدوها بحال ما كاين اللي الله يعاون. حميدو شكون اللي بيتي باقي يعيش هنايا؟ شوف شوف الواد كيفاش دايز، كلشي كيدي معاه، ما كيخلي معاه حتى حاجة. هاد الفيديو هذا كيعاون باش يجيب حياته، ولكن والو دا الماء ما عنده ما خمشت. الا ما عاونو. بزاف هادشي، ولحد الان باقي كطيح فيها الشتا. يلاه شوف لك دار. ايه هذا من يجمع لي السيول، عرفت كيفاش دخل عليه الماء. شوف كان كيقاد سلعتو، هاي مشات ليه كامل. اللي مكتاب غيجيك غيجي، ما عندك فين تهرب منه. آسفي. شوف لما شوف الناس باغيين الشتا باغيين الشتا باغيين الشتا باغيين الشتا، دعينا في ريوسهم اي الشتا جات. شوف شكون اللي بيتي باقي يعيش في هاد المهم التكميله نديرها في فيديو اخر. يلا let's go. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس كي يصلكم كل جديد من قناتنا. يلا تهلاو.